الملكية. قلت لك فماش فنان كبير ما تعداش عليه. كل ليلة يسهر وغادي، كل ليلة سهرية، كل ليلة. هذه وتيل ألف ليلة وليلة. باهي باش نسألك سؤال فلسفي شوي. لو جيت أنت عندك سلطة ونفوذ في البلاد هذيا وعندك الجاه والمال، وريت تاريخ علي شرب يشوه بشفاء بالصورة هذيك، يشوه حومتي معناها مسلك حومتك. لا اي صحيح، خاطر فما حاجة بتفهمها، راولي كبدة واحد ولد حومة بالضبط ما يحبش حومته مسخة. يا سير مش نبدا، خاطر نحنا مش كيما ترى حلفاويين وبفسيخة، كيما ترى راس الدرب وكيما ترى شنو، برغم عندنا دار في راس الدرب، تسمع مش كيما راس الدرب. فكرتني في راس الدرب عم جلال، اي شنو هي علاقته على شرب بار الربطة ذي؟ اي ما هو الربطة ذي انا علاش جبتك راس الدرب؟ الربطة ذي ربط المصران هكا ولا لا؟ هذا جناح الاخضر، هذا جناح الاخضر، ربط المصران باب جديد. شنو هي علاقته بربط باب جديد؟ ما هو عنده اصحاب، هو عنده اصحاب، هم راهو حتى اللي مات اللي قتلوا بن ابراهيم هذايا اصله صاحب عليه راهو. هي نحبوا نعرفوها احنا. اسمع هو اصله سير صاحب عليه. خرجت برشا كلمات. اسمع وكان فما عباد ماتت حتى بدزه راهي ما بتبيع. اسمع وهو اللي حسوا على بن ابراهيم، انا نعرفه اصله زرزار، وانا نعرف وعاش معنا في البطوار القديم تاع الزلاز، انا ونحكي لك هذاك كان بطوار الزلاز. والتصديق اللي قولك ولده زازار ديجا. صحيح ثاني بصر لك يا فاضل اي بيه. هذه هما اصلهم اصحاب. وقلت لك عليه كي خلط ما بين المخدرات هذه التكروري والنفع ودرا شنو، تسمع عليه دخل وقت باقي كيف التكروري كان موجود حتى في البيار، كان وقت قطعوا برقيبه ولا يزرعوا فيه في البيار. تسمع ما يتقطعش عليها اللي شرب، كل شيء يتقطع عليه إلا تكروري ما يتقطعش عليه. تسمع ممحون تكروري هذه معروفة فيه يعني. تسمع أما عمرك ما تراه تبولد على بشر، ولا عمرك هي مشكلة عليه إذا شرب معاه يتخربص في مخه. هذيك انا بعد سمعنا وقت نهار تموت وواحد كل شيء، كي سمعنا بن ابراهيم اللي قتل علي شور، نحن حومتنا تو هو ولد البط الاخر ونحن ولد البط هنا، كي سمعنا نحن بن ابراهيم قتلوا ها استغربنا، نعرفوه صاحبه معناته من اصحابه، قتل حتى بن ابراهيم معروف تسمع، معناته هو بيده حس عليه حتى بالحبس حس عليه ومش مصدق اللي عليه مات. عمره جات على التاريخ هذيك. تسمع طاح المادة هو طاح المادة اي طاح المادة الفوين وببسيق. اما اني كنا اسرة واحدة فاميليا واحدة، ما كانش هذا، كان ولد باب الخضر ولا ولد حب باب سعدون ولا ولد باب العسل ولا ولد باب الخضر ولا ولد صخب الخير ولا ولد حلفاوين ولا ولد القنطرة ولا ولد سيدي عبد السلام، كانت فاميليا واحدة، كنا فاميليا واحدة، فاميليا تعرف معناتها فاميليا مش نورمال، فهمت؟ الناس كل تعرف بعضها، ما تسمعش ما تسمع كان كلمة طيبة، ما تسمع كان كلام الباهي، تاخذ الغلة الباهية، تاخذ اللحمة الباهية، تاخذ الحوتة الباهية، ما فماش الغشة، ما فماش كذا، تو نغزو حلفاوين قلبي يبكي عليها، والحقية وببسيقة، تشوفها. كانت فيها راهو عيشة ما يعيشوش حتى حد كيفنا كان قبل. البلاصة هذيك كانت أعز عبادة تعيش في الدنيا في تونس لهنا، هي الحلفاوين وبالبسيق كسرونا اللي كسرها اللي يكسروا.